يا مرحبا يا من حضر باسمي واسم راعى المحل، ترحيبة مثل الورود اللي تفوح رياحها. يا بكر ما في نجد غير الداب وذياب الجبل، وانته تدور للقرود اللي يصيح صياحها. دام البقى بهل الويفة ولا انت انطح لك جبل، ولا التجارة بالتجارة يعرفون ارباحها. انت يا بن شايق من الشعر يضربك مثل مير الحضارم في مير الحضارم يا ابن عمي ما تطش سلاحه. يا والله الا بكر بازعزوع خرف ونهابل، ما عاد يعرف حبة الليمون من تفاحها. أنته سمعت آخر مثل يقول ممنوع الزعل، وانته طبيب العلة الصرمى وانا جراحها. الجحدري بالمعركة يما قتل ولا انقتل، في طرقته هذه على راسه برياحة. أنت من العراف صاحبت خبيثين العمل، اللي في نص الليل تزعجنا بكثر ضباحة. يا الحضرمي خلك جمل والجحدري عمك جمل، خل الجحادر لا تسل سيوفها ورماحها. يا كثر ما تسمع وما نسمع ولكن خذ وخل، يا كثر ما تسمع وما نسمع ولكن خذ وخل. الظاهر انك مثل ذيك اللي تجي مصباحها. يا عارفتنا شفت في حجتكم الليلة خلل، تشيلها وتحطها حتى كسرت جناحها. من عيال الصحة به وانت مثل ابو جهل، تبغى تخربها وحنا ودنا بصلاحها. الناس احد ياكل عنب صافي واحد ياكل بصل، اخاطب اهل الجد جد امزح مع مزاحها. انا احسب ان الحضرمي نص السوى وثره باطل، في بحر جده ياكل الحوته مع تمساحها. حنا ضيوف اجوادنا الجحدري عنا غفل، حنا ضيوف اجوادنا الجحدري عنها غفل، والباخرة جوف البحر نادوا لها ملاحة. أمد لك صرف الذهب. وتمدني صرف الهلل. سجل قصيدة عند ابن شلاحي يا شلاحة. ما دام هذا شعري كالموجود حاول تعتزل، راحت علومك كلها مسرحها مرواحها، هذه تحتكم العباه ولا لنا فيها دخل. أم الكباير تنظم بيدها خرز مصباحها. ما عاد لي فيكم رجع وعلومكم ما تنقبل، وانا ما عادي بيبان نيها في ليلة براحة.